Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ لا تنسون ال like واشتركوا. خلينا نبلش. Let's go يا جماعة. حطوا ال like واشتركوا بالقناة عشان تشوفوا كل شيء جديد في جديد، تمام؟ Okay يا جماعة، اليوم ويانا فضل اللي هو ابن خالي، يكون اكبر واحد، تمام؟ عمره 5 سنوات وعنده اخ 4 سنوات. هذا ب5 سنوات اسمه فضل، okay؟ فاليوم راح اصور مقطع انه راح يسوي لي skin، انا اقول له اختار ويدوس بس، تمام. فضل، ايش تختار؟ ملابس اي شكل؟ واسفة على الازعاج. هذا اختار، wow حلو عن جد يا جماعة. هذا لبس جديد، انا اشتريته يعني من ضمن السكنات طبعا، بس ما بفتكر اذا عملت منه skin ولا ما عملت. انا بفتكر انه ما عملت منه، ما بعرف والله، هسه ارجع لكم. طبعا هذا الابيض القفازات هو مساء اختار، بس لان طفل ايباد فبوقتها عدت المقطع، okay؟ من عدت المقطع فبقيتها عشان نخلص المقطع، ما اطول عليكم. راح نروح عند طبقة الشعر. فضولي، راح اوديك عند الشعر وتختار، تمام؟ اي شعر تختار؟ عندي هذا وهذا وهذا وهذني. وطبعا يا جماعة اشتريت هذولي كلهم، شوفوا هذول كلهم جديدين. هسه ارجع لكم. ف okay يا جماعة، راح اخلي فضول يختار شعر. يلا اختار، هذول كلهم جديدات بس جو مو جديدات. يلا اختار قبل. هذا مال البحر، ما يصير، ما يلوق. Okay. يلا اختار فضل. هذا اني ما يصير لانه يعني سكنات. يلا اختار، لا تدوس 40 مرة، مرة واحدة. يلا، هذا لو هذا. لا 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 لا. ترى هسه راح اعطيك وجه، بعدني ما حاطه. هذا ابو الفيونكة الحمراء. هسه راح نروح للوجه وارجع لكم. يلا فضل، اختار اي وجه تريد. يلا يلا فضل، اختار اي وجه تريد، مو نظارة، وجه. Okay، اختار هذا. واقفة، خلينا نشوف رهن. لا ما رهن، لا تخلي هذا. بلا. Okay، اختار هذا بس. اقف، خل نلون، لازم الون البشرة. عادي، لازم الونها ابيض لان ما عندي وجه غيرهم، okay؟ يلا قبل راح الونها وارجع. Okay يا جماعة، طبعا هذه البشرة وهذا ال skin، واقيمه اقيم skin فضل قد 8 من 10 ونقول هي. طبعا صوتي رايح ومو واضح. Okay، ويلا bye.